مايا اختي مايا طراليا بلاتي يمكن خصني نجبد لا طابلات. مايا خطرالي واحد المشكل وبغيتك تشرحي لي. المهم انا غادي نصيفط لك بريفي عافاك المهمه باختصار، لان عندكم واحد الخاطر باش تكتبوا جريده وانا ما عنديش الوقت وما عنديش الخاطر باش نقرا جريده. ميتيفو اما بلاص. هضرتكم على راسي وعيني ونحاول نلقى لك الحل على راسي وعيني ونعطيك الراي ديالي، ولكن وما تكتبوش العربيه بالحروف الفرنسيه، كتبوا بالحروف العربيه. ها البنات اللي كيصيفطوا لي ميساج العربيه كتبوها بالحروف العربيه، اللي بغى يكتب بالفرنسي يكتب بالحروف الفرنسيه. العربيه نكتبوا بالحروف الفرنسيه كيوقع لي ديكالاميناج في مخي ما كنقدرش نقرا. فوالا انا جيتكم على الاخر. صبروا معايا حتى كنوقف هادشي. والله يمكن غادي ندير لا طابلات. سلام، شنو رايك في عائله الزوج يفرطوا عليك الحجاب؟ ايوا انت النهار الاول تناسبت مع عائله تيرا لالي. انا لقيتني قبيله كنفكر كنقول كيسكي اغيف او فام دو فولوار شونجي لي زوم، وكيف يعقل ان عائله كيفرضوا على واحد المثل الحجاب وهي جايه من دارهم بلا حجاب، على اساس هما اللي غيدخلوها للجنه. دخلوا سوق ريوسكم ديك الساعه النهار الاول سيروا جوجو بشي وحده محتجبه. الو باش نكونوا واضحين. سالي ايوب او كونترير تي بيل جو سي انا زوينه عجبني راسي. الزين تلقيتك اليوم في ضرب عز كتحمقي. شكرا يا حبيبه شكرا الله يبارك فيك. مايا نعم مايا عافاك بغيتي دكتور تجميل في باريس. تجميل ديالاش سالودوز ديزا سيفي تادور غواباش. انا تادور وكنحماق على سيفي. توحشت سيفي بزاف، من اجمل المدن اللي شفت في حياتي. خديجه الحسن 2020. وانتي ايه ما تقلقيش مني وانتي مالك دابا اشرحي لي. ما تقلقيش فدوى غازيل ليلى المجرد الزين. مايا طبيب تجميل في باريس عافاك. وقلنا لك التجميل ديالاش الوجه هادو هذا ديالاش تبتي. صوفيا الناصري حتى انت ماشي شغلك. ما تقلقوش كلمه ماشي شغلك يعني دخلي سوق راسك. tu as bien raison arrêtons ce langage avec les chiffres. c'est terrible le langage avec les 9 5 وداكشي لا ماشي قضيه جنه كيبغيو. حبيبه ديالي je suis déjà en live c'est pas grave. واحد 10 minutes خليك معايا على القرص. يلا ميت. alors انا عندي محل خياطه وبغيت الدعم. مرحبا. ton avis par rapport à ce couvre-feu في رمضان؟ je m'y attendais. اش بغيتي نقول لكم je suis contre مانا كور مانا pour مانا contre. شنو غادي يقول لا contre خاصهم يطلقوا؟ انا ما عارفينش كيديروا. حنا ما علينا الا exécuter les ordres. ما يقاتي واحد صاحبتي ساكنه قريبه حداك بانك تعطي لواحد الكلاب الماكله وكتهلاي فيهم وبقات كتشكر فيك وقلت عليك انك عطيهم هذا. شكرا. انا كيعجبني الهضره الزوينه. هذا عار كاين شي حد ما كتعجبوش الهضره الزوينه وتيلمو كنتسب وتيلمو كنشوف الظلم. ملي كتكون شي حاجه زوينه انا كنفرح زعما ميتيفو ما بلاص. طبيب الجلد في كازا. ما عندي واحد البنت صاحبتي كوثر. دخلي عندي بريفي نصيفط لك النمره ديالها، راه كاينه في حي محمدي. كيبالي غندير لا طابليت ونجبد ستيلو ديال لا طابليت. دوي جو باس دوما ابري الخدمه ندوز عندك. دينا ما كوبين ودينا جاوباني. جو فيني لو لايف اش تابيل. وتوحشت عادل وتوحشت فارس وتوحشت فريال وتوحشت نجاة وتوحشت خالتي السعديه. كيسبوا حيت بنادم مرناش حيت توي طوب ما شيري ميرسي.
فنة مايا، الله يحفظكم الله يحفظكم ليا. ميرسي بوكو سيبي مون كوبان مون امي. ان بون كوافور بور كوبي مي شوفو ا مو ريكوموندي في كازا. بداو تقولوا المدينه راه تبارك الله، راه الناس من بارتو في العالم كيدخلوا لللايف. ما ان كونساي بور لي تروبل كومبورتمون اليمونتير شي لي زانف. اختي نقول لكم واحد القضيه. ملي كنت المهم ملي كانت قدا في شي غروند سورفاس كنلقى لي بارون. انا بعدا هذيك في لا فامي كان واحد كان في لا فامي كان كيدير هادشي. وفيما كنخرج لي سوبر مارشي لي غروند سورفاس كنبقى شوك كاين شي عائلات عندهم ولادهم غلاط وكيكونوا جارين الشاريو فيه بواطه كبيره د ميروندينا، بواطه كبيره د جولدن، بواطه كبيره ديال شي تخربيقه اخرى، رايبي دانو بالسكر سكر سكر سكر. ولادهم اون سور بوا سي نو سون با اوبيز. وكنبغي دي فوا زعما ماشي شغل، ولكن كنبغي نقولها دي بارون vous vous rendez compte que vous êtes en train de rendre malade encore plus vos enfants. زعما الكوتي حيتاش ما كياكلوش ليهم، فهمتي؟ الا ما كلاوش لهم ماكدونالد والبسكويات راه ما كاين والو. انا ما كنتشوف في حد، ما كنعيب في حد، انا براسي عندي الدراري الصغار ولكن عمري ما تجرأت نعمر الكادي والبواطات ديال ميروندينا وهنريس وصابلي وهذاك الشيء كامل اللي كومبليتمون اللي كيخرج على الدراري الصغار. داتشوغوت حبيبه الزوينه ديالي. ما يشعيطوا بغيت نقطعو متردده نقطعو ولا لا ما تقطعيش، لانك غتقطعي غتندمي. منيا العثماني غادي ديري في جوجل زينب الخضير. خليني نعاود لي الطبابه اللي دوزت عندها واعره بزاف. الوغ سالي امين لايف. ما يوتي القفطان زرتي كتحمقي. شكرا. دونك بالنسبه للنوتريسيون خاص لي بارون يوعاو بان اي سون اون تران كيضروا في ولادهم. دابا ايماجين دوك لي زونفون اي سون اون سور بوا سي ils ne sont pas obèses ما كيديروش لي اكتيفيتي سبورتيف. وفي المدرسه دوك لي اكتيفيتي اللي كيديروا بايزي ياريف با باسكو ils sont en surpoids وما يمكنش. زعما اون غروند سونيت دالارم لي بارون اللي كيمشيو كيحفنوا لي جون اللي كنشوفكم في لي غروند سورفاس كتحفنوا لولادكم كي سون ديجا اوبيز اي اون سوربوا. الاطنان ديال البسكويت ديال الكوتي اللي غيدو مع المدرسه. j'espère que vous vous rendez compte que ما كاينش اللي كيخرج على لي زونفون قد دي بارون اللي ما عارفينش لاليمونطاسيون لوليداتهم. ما غاديش نلوم لي بارون بزاف لان بوتيتر هما ما عارفينش، ولكن حنا في واحد الوقت اللي عندنا انترنت، عندنا يوتيوب، عندنا جوجل، وهادو كي te permettent لاي واحد كيعرف يقرا. ce n'est pas évident معايا oui mais autant que parent responsable. انا غير شوف حيتاش انا تقدر بنتي غدا تولي اوباز ممكن، ولكن ما يمكنش هي تكون اوباز وانا غادي نمشي نزيد نحفل من لي غروند سورفاس البسكويات ورايبي ودانوب. فوالا هادشي علاش كنهضر. دي زونفون كي نو سون با ان سوربوا سميتو اي مالغري سا يفو لو ابرونغ. حتى دابا في المدرسه ولا كيقولوا لهم جيبوا لي فروي. انا بنتي الصغيره في ليكول كانوا كيقولوا لنا جيبوا لي فروي سيك، دي توست خبيز فيه زيت العود سيله شي حاجه بحال هكا. سيتي انتردي لي بيسكو جو مي رابيل سيتي انتردي. وي سلمى جو سي حبيبه راه قلت لك راه جو مي انا جيتي اون انفون، انا جي توجور ايتي اون سوربوا. وكنرجع اللوم عاوتاني على لي بارون سورتو. حنا مامير كانت كتحط لينا دي غاسيون ديال التسطيه، دي غاسيون. انا كنعقل كنا كناكلو الطباصل فيهم دي غاسيون ديال دوز ادولت. وإلا ما كملتيش طبسيلك سي تري مال، سي با بيان انك ما تكمليش طبسيلك. تعامل الماكله حنا اوطون كمغاربه ماشي هضره الصراحه. وعاد الخبز والبطاطا وكوكا والزيوتات سي نورمال كنطلعوا انا جو سوي اون انفون. انا واختي اون ايتي دي انفون توجور اون سوربوا اي دي فوا كنفوتو. بريف فوالا دابا الاباء مسؤولين على العذاب اللي غادي يدوزوه ولادو فاش يكبروا لقاو راسهم في السمنه باوي.
سي ديفيسيل ا جيري باسكو فو لو ديت. كتنساو بان كاينه واحد المهنه سميتها بيدو بسيكولوج كيعاونوا بزاف هادشي بليزيور سيونس. سو ميتر في الدار كامل تو الموند سو مي على هيلثي فود في الدار كامله حيتاش ما يمكنش. بور لي بارون كي فو لي كونساي بور لا نوتريسيون دي زونفون جو بوري دوني دي كونساي جو سوي فورمي بور سا. هانتوما انا غادي نيبانغلي ليكم هيلثي اند هابي باي دوي اللي هي صاحبتي. تفرناي توموت اوفيسيال. خويا تعلم غير تكتب. شي خويا الا تعلمتي تكتب راسي ديجا بيان. الوغ كنتابعنا Voilà Léla, je suis d'accord, tu as raison, il n'y a pas de mal de temps en temps à leur faire plaisir, mais c'est un jour par semaine, quand les enfants sont gourmands en friandises, c'est très dur de dire non. Non, il faut dire non. Il faut dire non, je suis désolée. Tu es mon ami, voilà qu'il faut dire non. ومرة في السيمانة libre انهم ياكلوا اش بغاو mais باش par amour leur donner des sucreries tous les jours, par amour les laisser manger tous les jours داكشي اللي بغاو, c'est non. Oui Loubna, maintenant donc elle est dans 5 minutes. المدارس بزاف المدارس حرام تشيطي. المغرب حرام être interdit cette tétine avec le sucre tes bébés, bien sûr. Fière de toi, ça va, tu as perdu du poids, tu m'encourages. Oui, أنا غدا مزيان. بون ليلى العمر راني بسيكولوج قالت لكم اول غلط بعدا انت انا عارفه اول غلط كنديروه هو كنولفوا للدراري لوغود الحلاوه وهما باقيين نوغيسون. باقي الناس ما عارفينش راه كاينين بزاف الناس جاهلين هاد المواضيع ديال لي بيبي. اوه شخبارك هشام؟ je disais كلفتيني. je disais les nourrissons حتى à partir de 6 mois عاد كيوليو كتقدري تانتيغري ليهم خيز مفور. ما ديروش الملحه وما ديروش السكر. دابا نتوما كديري المقياس ديالك كيبقى فيك البيبي كتقول لي انا مسكين غنعطيه هادشي باسل سورتو امك كتقولك حرام عليك كتعطيه هادشي ما فيه حتى مذاق. راه لي بيبي كي عندهم المذاق اللي هو طبيعي. خيزويه مفوره ولا غير مسلوقه في الماء مبعصه ماشي بالضروري ما خاصكيش ديري فيها الملحه وما ديريش فيها السكر زعما حكا باش يجي لذيذ. وراه كيجي لذيذ داك tu es en train de lui apprendre à manger et normalement il ne faut pas ajouter de راك مسطين. عطيه عسيله. لا العسل ما مزيانش حتى à partir de 1 an. Et encore, quelqu'un qui dit 18 mois. Ayant vécu, c'est pas évident. Être en surpoids étant enfant, c'est dur et ça traîne jusqu'à l'âge adulte. Tout commence dès le plus jeune. Non. Malheureusement, au Maroc, les enfants, on les sensibilise pas au risque de surpoids. Non, mais c'est un ami à moi qui vient en France. Il a le diabète et je pense que lui aussi a souffert de l'alimentation qui a السكر من الصغر. دونك كاين فوالا السكاته كيديروا فيها شويه العسيله وكيعطيوها ليه ولا كيجيبوا ديك السكاته اللي كدار فيها التمره لداخل وكيديروا ليه تميره وكيخليو البيبي يبقى. دونك اون اسوسي لو بليزير ديال لا سوسيون ديال اللي عند الدراري باسكو سي ان بليزير بوغ بحال ملي كيشد البزوله كيرضع كيشبع. لا تيتين لو كالم وفيها السكر دونك اوتوماتيكمون المخ كيتربي على ان واحد الاحساس بالراحه وديال الكالم اسوسي ديريكتومون للحلاوه. برافو. ولا نو اليوم والله العظيم الموات اللي كيضلوا يتبعوا الروتين اليومي والتخربيق وتابعين الطوندونس اش واقع فيه وهادو مضاربين هذا سلخوه هذه غتطلق هذه ولدات هذه تزوجات. الا كنتي حامله ديري وقتك كامل على انك تعرفي ان بيبي خاصو ياكل واش ما خاصوش ياكل. والهضره ديال امك وجداك كذوب. الهضره ديال امك وجداك تخربيق ومالكم كيجي حتى كبرتي ما كيشوفي راسك كي دايره كيفاش كي دايره. مشاكل ديال لو سوربوا مشاكل ديال اون سونتي كي ني با او توب مشاكل ديال
peut-être un prédiabète, قريبة الكوليسترول. Non, je suis désolée. Oui, Sarah, on va parler de tout ça maintenant. Tiens, ولا شي دري ما كيبغيش يشد البزوله ديال مو حيت بدا كيولف في البيبغون، كتشد العسل كديرو في راس البزوله تعطي الدري يرضع. ها انت خرجتي عليه لصقتي ليه لوغود السكر مع لوغود البزوله مع لوغود الحليب، كتخربقوا الدراري مخهم. Depuis que mon bébé a commencé les solides, je lui donne à manger, بالوقت, et tout à fait, mais en respectant les portions, bien sûr, il vaut mieux qu'il s'habitue maintenant, bien sûr. والواعره هي من حماتك كتقول لك ديري زيف فيه دار قدام الرجال من دام جا ما داير شي حاجه. On doit apprendre à nos enfants à apprendre de même. Ah voilà Selma, voilà, tu fais de ton mieux, l'essentiel c'est de faire de son mieux. ولكن céder à nos enfants, surtout ملي كيكون un problème de surpoids, pour leur faire plaisir, je préfère نبكيها دابا وتفهم وندير لها des reportages وندير عند une pédopsie pour qu'elle comprenne la gravité de l'état ديالها وانها elle va souffrir adolescente, elle va souffrir autant que femme que merci Aya. Oui Mohamed, salut. Ils mettent le sucre dans une سريرة. Bien sûr دي زيف حياتي في راسي. سريرة كياخدو زيف حياتي في داك الطرف ديالو، هذاك الطرف سميتو، وكيديروا فيها تميرة وكيعقدوها بحال سريرة وكيعطيو البابي. اما صحاب التميرة ومحكوكة فيها الكوزة باش الدري يبقى ناعس، او لا لا او لا لا، كيقولك بالك شو تبارك الله كي داير. الوغ نشوفو فاخيتا بلا بلا، تفضلي معنا. ما fais attention, il y a un groupe qui va venir t'attaquer maintenant. ماشي مشكل، دابا شويه غادي مايا واش voilà, à partir de 24 mois le miel. Ok, moi كنت باقا واحله في انو. Combien de mois tu as allaité Maya? La première fois j'ai allaité 6-7 mois et la deuxième fois j'ai allaité تقريبا 7-8 mois. Neri, Neri, que penses-tu de mon mari qui m'enregistre durant nos disputes pour les faire entendre à sa famille? واش غنقول لك، سكتي. Encore une fois, la bonne nutrition. فخيتها بلا بلا كنتي تكوني قويه وشجاعه وطلعي قعدتنا الراي ديالك في هذا الشيء. علاش حبيبه ما علاش حبيبه ما علاش توي لاش؟ علاش المره الجايه ملي تكتبي شي حاجه لي زامي اون سون فو دو تو سي جون لا كي انسولت باسكو دابا شويه غادي نحيد لي كومونتير. هدى s'il te plaît est-ce que tu peux m'envoyer un message